السيد الرئيس المحترم، السيدة والسادة النواب محترمون، يشرفني أن أتقدم أمام مجلسكم الموقر لتقديم مشروع القانون التنظيمي رقم 3126 القاضي بتغيير وتتميم القانون التنظيمي رقم 111/14 المتعلق بالجهات في لحظة سياسية ومؤسساتية بالغة الأهمية في مسار التنزيل ورش الجهوية المتقدمة الذي يقوده صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. ويأتي هذا المشروع في سياق وطني يتسم بتسارع التحولات الاقتصادية والاجتماعية والرقمية، وبحاجة متزايدة إلى تطوير آلية التدبير الترابي وتقوية أدوار الجهات باعتبارها فاعلاً محورياً في تنزيل السياسات العمومية وتحقيق التنمية المندمجة والمستدامة، كما يأتي استجابة لما أبانت عنه الممارسة العملية خلال السنوات الماضية من تحديات التي أظهرت في إطار مبدأ التدرج الذي تقوم عليه الجهوية المتقدمة الحاجة إلى مراجعة عدد من المقتضيات القانونية بما يضمن مزيدا من الوضوح والفعالية والالتقائية في تدبير الشأن الجهوي. ونحن اليوم السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب، أمام لحظة تقييم حقيقية لما تحقق في إطار التنزيل الجهوي المتقدمة من زاوية حصيلة الأرقام، وأيضا من زاوية الأثر التنموي والقدرة الفعلية على تحسين حياة المواطنات والمواطنين وتقليص الفوارق المجالية والاجتماعية بين مختلف جهات المملكة. إنها لحظة مسؤولية جماعية تفرض علينا جميعا، حكومة وبرلمانا ومؤسسات ترابية ومختلف الفاعلين، أن ننتقل بهذا الورش إلى مرحلة جديدة عنوانها الأساسي النجاعة والوضوح والقدرة على الإنجاز، مرحلة تقوم على تجاوز منطق تدبير الاختصاصات بشكل تقني وإداري محدود نحو بناء نموذج ترابي أكثر فعالية يجعل من الجهة فضاء حقيقيا لإنتاج التنمية وخلق الثروة وفرص الشغل في تدبير وتعزيز الاستثمار. ذلك أن الرهان اليوم بالإضافة إلى إرساء مؤسسات جهوية قائمة من الناحية القانونية أصبح رهانا مرتبطا بمدى قدرة الجهات على التدخل الفعلي والتخطيط الاستراتيجي والتنفيذ الناجع وتعبئة الموارد والتنسيق بين مختلف المتدخلين بما يحقق الالتقائية والانسجام بين السياسات العمومية والترابية. من هذا المنطلق جاء هذا المشروع ليؤسس لمرحلة جديدة من مسار الجهوية المتقدمة قائمة على تقوية الاختصاصات الاستراتيجية للجهات وتحديث أدوات الحكامة والتدبير وتحسين آليات التخطيط والتنفيذ وتعزيز الموارد المالية بما يمكن الجهات من الاطلاع الكامل بأدوارها التنموية في انسجام تام مع التوجيهات الملكية السامية في الموضوع. السيد الرئيس المحترم، السيدة والسادة النواب محترمون، لا يفوتني في بداية هذه الجلسة العامة أن أتوجه بجزيل الشكر والتقدير إلى السيدات والسادة أعضاء اللجنة الداخلية والجماعة الترابية والسكنة وسياسات المدينة والشؤون الإدارية، أغلبية ومعارضة، على ما طبع أشغال اللجنة من نقاش مسؤول وتفاعل جاد وروح مؤسسات عالية. وأقولها بكل موضوعية، السيد الرئيس والسيدات والسادة النواب المحترمون، لقد شكلت أشغال اللجنة محطة حقيقية لإغناء هذا المشروع من الناحية التقنية أو القانونية، وأيضا من حيث تعميق النقاش السياسي والمؤسساتي حول مستقبل الجهوية المتقدمة ببلادنا. لقد تابعنا جميعا مناقشات عميقة ومسؤولة، سواء فيما يتعلق بالاختصاصات أو بآلية التنفيذ أو بالحكامة أو بالتأويل، وحتى بالإشكالات العملية التي أبانت عنها التجربة خلال 10 سنوات الماضية. كما أود أن أنوه بالتفاعل الإيجابي لمختلف الفرق والمجموعات النيابية وبالمقترحات والتعديلات التي تم تقديمها والتي عكست حرصا جماعيا على الارتقاء بهذا النص وتطوير أداء الجهات وتعزيز قدرتها على لعب دورها التنموي.
والحكومة، وهي تتفاعل بإيجابية مع عدد من هذه المقترحات. تؤكد مرة أخرى أن ورش الجهوية المتقدمة ليس ورش حكومة أو أغلبية فقط، بل هو ورش وطني جماعي يقوم على التراكم المؤسساتي والحوار والانفتاح على مختلف المبادرات. السيدات والسادة النواب محترمون، لقد شكل القانون التنظيمي رقم 111/14 المتعلق بالجهات منذ اعتماده محطة مفصلية في مسار بناء الجهوية المتقدمة ببلادنا، باعتباره الإطار القانوني الذي نقل الجهات من مجرد وحدة إدارية إلى فاعل ترابي أساسي في التنمية، ومنحها اختصاصات واسعة وعزز استقلاليتها الإدارية والمالية، وفتح المجال أمامها للقيام بأدوار متقدمة في التخطيط والتنمية والاستثمار والتنسيق الترابي. وقد مكن هذا القانون التنظيمي من تحقيق مجموعة من المكتسبات المهمة، سواء على مستوى ترسيخ الديمقراطية الترابية أو تعزيز مشاركة المنتخبين المحليين في تدبير الشأن العام، أو إطلاق عدد من المشاريع والبرامج التنموية داخل مختلف الجهات، بما ساهم في إعطاء دينامية جديدة للعمل الجهوي وترسيخ مكانة الجهة كفاعل مؤسسات أساسي في السياسات العمومية الترابية. لا يمكننا اليوم أن نتحدث عن هذه التجربة دون أن نقف أيضاً عند عدد من التحديات التي أبانت عنها الممارسة العملية خلال 10 سنوات من التنزيل، لأن نجاح أي ورش إصلاحي يقتضي القدرة على تقييم التجربة بجرأة ومسؤولية، والانتقال من منطق الاكتفاء بالحصيلة إلى منطق تطوير الأداء وتحسين النجاعة. كما أبانت الممارسة عن وجود صعوبات مرتبطة بتنزيل بعض الاختصاصات الذاتية والمشتركة نتيجة غياب الوضوح الكافي في توزيع الأدوار والمسؤوليات، وهو ما كان يؤدي في بعض الأحيان إلى تداخل في التدخلات أو إلى بطء في اتخاذ القرار وإنجاز المشاريع، بما يؤثر على النجاعة المطلوبة وعلى انتظارات المواطنات والمواطنين. وأحيانا كانت الجهات تجد نفسها أمام اختصاصات واسعة على المستوى النظري، لكنها تصطدم في الواقع بإكراهات التنفيذ وبضعف الوسائل البشرية والتقنية والمالية، وبغياب الأدوات التدبيرية الكفيلة بضمان التنزيل الفعلي للمشاريع والبرامج التنموية، وهو ما جعل الفجوة تتسع أحيانا بين الطموح القانوني والقدرة العملية على الإنجاز. ومن هنا جاءت الحاجة إلى هذا الإصلاح باعتباره خطوة جديدة لتقوية هذا الورش الاستراتيجي وتحسين فعاليته وتمكين الجهات من اختصاصات أكثر وضوحاً وقابلية للتنفيذ، ومن آليات التدبير أكثر نجاعة ومرونة، ومن وسائل حقيقية للقيام بأدوارها التنموية في أفضل الظروف. كما يأتي هذا المشروع في سياق التوجيهات الملكية السامية الداعية إلى اعتماد جيل جديد من برامج التنمية الترابية المندمجة يقوم على النجاعة في التدبير وتثمين المؤهلات المحلية وتحقيق أثر اقتصادي واجتماعي ملموس لفائدة المواطنات والمواطنين، وجعل التنمية الترابية رافعة حقيقية لتقوية التماسك الاجتماعي وتعزيز العدالة المجالية بين مختلف جهات المملكة. وبعد هذا التقديم العام، السيد الرئيس والسيدات والسادة النواب، اسمحوا لي أن أتوقف عند المحاور الثلاث التي جاء بها هذا المشروع، والتي تتعلق بإعادة هندسة اختصاصات الجهة وبتحديث آلية تنفيذ المشاريع وبتعزيز الموارد المالية للجهة. أولاً، إعادة هندسة اختصاصات الجهة. لقد تم الاشتغال على موضوع الاختصاصات بمنطق جديد يقوم على الوضوح والواقعية والفعالية، لأن التحدي اليوم لم يعد في حجم لائحة الاختصاصات، وإنما في ضمان وضوحها وقابليتها للتنفيذ وربطها بالقدرة الفعلية على الإنجاز. ولهذا عمل المشروع على إعادة توزيع عدد من الاختصاصات بين الاختصاصات الذاتية والمشتركة وفق منطق التكامل بين الدولة والجهات وباقي الجماعات الترابية، بما يضمن وضوح الأدوار ويحد من التداخل ويكرس النجاعة المؤسساتية. كما تم تجميع الاختصاصات ذات الطبيعة المتقاربة ضمن مجالات منسجمة،
مع حذف بعض الاختصاصات التي أبانت التجربة عن محدودية آثارها أو عن تداخلها مع اختصاصات مؤسسات وقطاعات أخرى. وأريد أن أكيد هنا السيدات والسادة النواب أن هذا التوجه لا يعني تقليص دور الجهة، وإنما على العكس يهدف إلى تمكينها من اختصاصات أكثر وضوحاً وأكثر ارتباطاً بالفعل التنموي الحقيقي، والتي جاء أغلبها بناء على توصيات المناظرة الأولى والثانية حول الجهات المتقدمة، وبناء على اجتماعات لجان تقنية ضمت في عضويتها ممثلي الجهات والكتابات العامة للشؤون الجهوية والقطاعات الوزارية. في مجال التنمية الاقتصادية تم توجيه تدخل الجهة نحو دعم الاستثمار المنتج وتحفيز المبادرة المقاولاتية باعتبارهما رافعتين أساسيتين لإحداث فرص الشغل وخلق الثروة. وفي هذا الإطار تم حذف بعض المفاهيم العامة التي لا تشكل اختصاصا قائما بذاته، مثل مفهوم جذب الاستثمار، باعتبار أن الاستثمار هو نتيجة لتكامل السياسات العمومية وتحسين مناخ الأعمال، وليس مجرد اختصاص إداري مباشر. ولقد أبانت التجربة بكل موضوعية أن عددا من المشاريع الاستثمارية لم تكن تتعثر بسبب غياب التمويل أو ضعف المبادرة، وإنما بسبب إشكالية العقار وغياب فضاءات اقتصادية مهيئة وقابلة لاستقبال الاستثمار. ولذلك جاء هذا المشروع ليكرس دور الجهة في إحداث وتنظيم مناطق الأنشطة الاقتصادية والإسهام في تعبئة العقار اللازم لهذا الغرض، بما يسمح بالانتقال من منطقة التدبير الإداري للعقار إلى منطقة التهيئة الاقتصادية المنتجة للقيمة وفرص الشغل. ولقد تم تدقيق إضافي لهذا الاختصاص على إثر التعديلات التي اقترحتها اللجنة الداخلية والجماعة الترابية والسكنى وسياسات المدينة والشؤون الإدارية لمجلس الموقر. ويعكس هذا التوجه إرادة جماعية واضحة في تمكين الجهات من الاطلاع بدور أكثر فعالية في مواكبة الاستثمار عبر توفير شروط الاستقبال والاحتضان الاقتصادي وتعزيز جاذبية المجالات الترابية وخلق بيئة ملائمة لتنزيل المشاريع المهيكلة في إطار من التكامل والالتقائية مع مختلف الفاعلين العموميين والخواص. لا يمكن اليوم الحديث عن التنمية الترابية دون استحضار التحول الرقمي باعتباره رافعة أساسية لتحديث تدبير الشأن الجهوي. ولهذا جاء المشروع ليدرج التنمية الرقمية ضمن الاختصاصات الاستراتيجية الجديدة للجهات انسجاما مع التوجهات الوطنية الكبرى، وفي مقدمتها استراتيجية المغرب الرقمي 2030. في الرهان اليوم لم يعد يقتصر على رقمنة بعض الخدمات الإدارية، بل يتعلق ببناء إدارة ترابية ذكية قادرة على التخطيط والتدبير والتقييم اعتمادا على أدوات رقمية حديثة، بما يضمن تحسين جودة الخدمات العمومية وتسريع آجال المعالجة وتقوية الشفافية وتعزيز النجاعة في تدبير الموارد والإمكانيات. كما أن إدراج هذا الاختصاص يهدف إلى تمكين الجهات من لعب دور محوري في تقليص الفوارق الرقمية بين المجالات الترابية وضمان ولوج متكافئ للخدمات الرقمية والبنيات التحتية التكنولوجية، بما يكرس العدالة المجالية ويواكب التحولات الاقتصادية والاجتماعية التي تعرفها بلادنا. لأننا نؤمن بأن الرقمنة اليوم أصبحت مدخلا أساسيا لترسيخ الحكامة الجيدة وتحديث الإدارة الترابية وتعزيز ثقة المواطن في المرفق العمومي وجعل الجهة فاعلا تنمويا قادرا على مواكبة تحديات المستقبل. وبالإضافة إلى ذلك فقد أظهرت التجربة العملية أن نجاح التنمية الترابية لا يرتبط فقط بتحديد الاختصاصات وتوزيعها، بل يظل رهينا أيضا بوجود تخطيط ترابي واقعي مندمج وقابل للتنفيذ وفق الإمكانيات المتاحة والأولويات الحقيقية للمجالات الترابية. ومن هذا المنطلق جاء تعديل مادة 83 لتمديد الأجل الأقصى لإعداد برامج التنمية الجهوية إلى 18 شهرا بدل سنة واحدة، وذلك بهدف تمكين الجهات من الوقت الكافي لإعداد برامج تنموية أكثر نجاعة وواقعية قائمة على تشخيص ترابي دقيق
يراعي خصوصية كل جهة وإكراهاتها ومؤهلاتها. كما يهدف هذا التعديل إلى تعزيز المقاربة التشاركية في إعداد برامج التنمية الجهوية من خلال إشراك مختلف الفاعلين والمتدخلين من جماعات ترابية وقطاعات حكومية ومؤسسات عمومية وفاعلين اقتصاديين ومجتمع مدني، بما يضمن التوافق حول الأولويات التنموية ويعزز قابلية المشاريع للتنفيذ والالتقائية بين السياسات العمومية الترابية. وفي نفس السياق تم التنصيص على ضرورة مراعاة مشاريع مبرمجة خلال الولايات الانتدابية السابقة تكريسا لمبدأ استمرارية المرفق العام وضمانا لاستمرار الدينامية التنموية وعدم تعطيل الأوراش والمشاريع التي تم إطلاقها سابقا، لأن التنمية السيدات والسادة النواب لا يمكن أن تخضع لمنطق القطيعة أو الحسابات الظرفية الضيقة، بل ينبغي أن تقوم على التراكم المؤسساتي واستثمار المكتسبات والبناء على ما تحقق من منجزات، بما يضمن استمرارية السياسات العمومية الترابية وتحقيق النجاعة والفعالية في خدمة المواطن والتنمية. ثانياً، تحديث آليات التنفيذ وتعزيز النجاعة. لقد بيّنت التجربة الميدانية أن الإشكال الحقيقي في عدد من الحالات كان مرتبطاً أساساً بمدى القدرة على التنفيذ الفعلي للمشاريع وتسريع وتيرة الإنجاز وتحويل البرامج التنموية إلى منجزات ملموسة على أرض الواقع. ومن هذا المنطلق جاء هذا المشروع بإصلاح مؤسسات مهم يتمثل في تحويل الوكالة الجهوية لتنفيذ المشاريع إلى شركة مساهمة وفق نموذج تدبيري حديث ومتطور يتيح قدرا أكبر من المرونة والنجاعة والسرعة في التدبير، مع الحفاظ الكامل على الطابع العمومي لهذه الآلية باعتبارها أداة استراتيجية في خدمة التنمية الجهوية. والغاية من هذا الإصلاح واضحة وتتمثل أساساً في تسريع وتيرة إنجاز المشاريع والأوراش التنموية، تحسين جودة التنفيذ والرفع من مردودية التدبير، تعبئة كفاءات وخبرات متخصصة قادرة على مواكبة المشاريع الترابية، تطوير أساليب التدبير والتمويل واعتماد آلية أكثر فعالية وحداثة، تعزيز الالتقائية والتنسيق بين مختلف المتدخلين والشركاء المؤسساتيين. فالتحدي اليوم السيدات والسادة النواب لم يعد فقط في إعداد البرامج مخططات، بل في القدرة على تنزيلها داخل آجال معقولة وبالمستوى المطلوب من الجودة والنجاعة، مما يستجيب لتطلعات المواطنات والمواطنين وينسجم مع الدينامية التنموية التي تعرفها بلادنا. وفي المقابل حرص المشروع على إرساء مختلف ضمانات الحكامة والرقابة حتى يظل هذا التحول المؤسسي مؤطراً بالضوابط الشفافية وربط المسؤولية بالمحاسبة، وذلك من خلال إخضاع القرارات الاستراتيجية المراقبة الإدارية واعتماد الافتحاص السنوي وتكريس قواعد الحكامة الجيدة وتفادي حالة تضارب مصالح. كما تم التنصيص بشكل واضح على الحفاظ على الحقوق المكتسبة للمستخدمين والمتعاقدين وصون وضعياتهم الإدارية والمهنية والاجتماعية، بما يضمن انتقالاً سلساً وآمناً نحو النموذج التدبيري الجديد ويكرس الاستقرار المهني ويطمئن الموارد البشرية التي تشكل ركيزة أساسية لإنجاح هذا الورش الإصلاحي. ثالثاً، تعزيز الموارد المالية للجهات. إن أي إصلاح مؤسساتي مهما بلغت أهميته وطموحه لا يمكن أن يحقق أهدافه على أرض الواقع دون توفير الإمكانيات المالية الكفيلة بتنزيله وتحويله إلى سياسات ومشاريع وبرامج ملموسة تخدم المواطن والتنمية الترابية. ومن هذا المنطلق يروم هذا المشروع تعزيز الموارد المالية للجهات عبر الرفع من حجم التحويلات المالية لفائدتها بما لا يقل عن 12 مليار درهم سنوياً ابتداء من السنة المالية 2027، في خطوة تعكس إرادة حقيقية للارتقاء بالجهوية المتقدمة من مستوى الاختصاصات القانونية إلى مستوى الفعالية التنموية والقدرة التنفيذية. فالتجربة أبانت السيدات والسادة النواب المحترمون أن نقل الاختصاصات دون مواكبتها بالموارد المالية اللازمة
يظل محدود الأثر ولا يسمح للجهات بالاطلاع الكامل بأدوارها التنموية. ولذلك فإن هذا المشروع يكرس مبدأ ربط الاختصاص بالإمكانيات وربط المسؤولية بالقدرة الفعلية على الإنجاز، لأننا اليوم نريد جهويات الإمكانيات وجهوية القرار وجهوية التنمية القادرة على الاستجابة لانتظارات المواطنين وتحقيق العدالة المجالية والتنمية المتوازنة التي ما فتح يدعو إليها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله وأيده. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، إن الحكومة وهي تتقدم بهذا المشروع أمام مؤسسة موقرة تؤكد أن الرهان اليوم أصبح رهانا أعمق يتمثل في بناء نموذج ترابي جديد قادر على إنتاج التنمية وتعزيز الثقة في الفعل العمومي والاستجابة الفعلية لتطلعات المواطنات والمواطنين في العدالة المجالية والعيش الكريم وتكافؤ الفرص. إننا اليوم أمام مرحلة جديدة من مسار الجهوية المتقدمة، مرحلة عنوانها الوضوح في الاختصاصات والنجاعة في التدبير والتكامل بين مختلف الفاعلين وربط المسؤولية بالقدرة الحقيقية على الإنجاز وتحقيق النتائج. وهي مرحلة تستوجب الانتقال من منطق تدبير الاختصاصات إلى منطق تدبير التنمية وصناعة الأثر التنموي داخل المجالات الترابية. وإننا على يقين بأن مؤسسة موقرة بكل مكوناتها تتعاطى مع هذا المشروع بروح المسؤولية الوطنية بما يخدم المصلحة العامة ويعزز مسار الإصلاحات الكبرى التي تعرفها بلادنا تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله وأيده.